الزلابية العراقية من أكثر الحلويات المشهورة، خاصة بشهر رمضان المبارك. بما أنه داخلين على شهر رمضان المبارك، أحب أقول لكم رمضان كريم وينعاد عليكم بالصحة والسلامة والعافية يا رب. طبعا قررت أعيد وصفة الزلابية من جد وجديد، لأن العام سويت الوصفة ونزلتها وكانت بس كتابة. كثير من الناس قالت الكتابة ناعمة، وأكو ناس قالت طريقة القلي تقلين، يعني من أحصر الزلابية بالطاوة أو بالمقلاية أو بالزيت، بأنه تسويها بطريقة سريعة ما نعرف شلون تسويها. فقررت أعيد الوصفة، وطبعا هنا هذا مجرد فيديو قصير، فراح أنزل الوصفة بالقناة بشكل بطيء وبتفاصيل كلش دقيقة. فأتمنى إن شاء الله الكل يستفاد، وهاي أول وصفة راح أنزلها بشهر رمضان المبارك.